بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد أيها المسلمون، إن من علامات التوفيق والفلاح أن ينشغل الإنسان بعيبه عن عيوب الناس. نعم، إن من أعظم علامات التوفيق والسعادة أن ينشغل الإنسان بنفسه وبعيبه عن عيوب الناس. لماذا كان هذا من علامات التوفيق؟ أولا، لأن من انشغل بعيب نفسه وبإصلاح نفسه فإنه سوف يصلح نفسه ويعالج عيبه. والمسلم مطالب بأن يسعى في تزكية نفسه ويترقى ويتقدم في عبادة الله تبارك وتعالى، كما قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ثانيا، لأن من انشغل بعيب نفسه وعرف نفسه ناقصة وفيه عيوب فإنه لا يمكن أن يتجرأ ويتكلم في عيوب الناس. لا يمكن أن يجلس الجلسات الطويلة أو القصيرة فيتكلم في فلان وفلان، فلان صالح فلان غير صالح، فلان فيه كذا وفلان فيه كذا. لا يمكن أن يفعل ذلك لأنه مشغول بعيب نفسه وبإصلاح نفسه. وما علينا إلا البلاغ.